السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. كثيرون هم اللاعبون الذين هزموا الفقر المدقع بفضل موهبتهم الكروية التي حولتهم إلى نجوم وأثرياء يجنون عشرات الملايين داخل المستطيل الأخضر وخارجه. ومن بين هؤلاء 5 لاعبين سنروي قصصهم في هذا التقرير. السنغالي ساديو ماني هداف ليفربول الحالي الذي عرض عليه الأخير تمديد عقده معه حتى العام 2025 مقابل 275 ألف دولار أسبوعيا. نشأ في قرية فقيرة بالسنغال حيث يوجد فيها مشفى ويعمل أغلب سكانها بالزراعة، إلا أن ساديو ماني الذي كان لديه حلم كبير بأن يكون لاعب كرة قدم محترف، وكان يلعب الكرة في الشوارع لساعات طويلة ليسافر وهو ابن 15 عاما إلى العاصمة داكار بحثا عن فرصة، غير أن المسؤول عن الاختبارات لاحظ أن حذاءه مهترئ ولا يصلح للعب ولا حتى ملابسه، فسأله كيف ستلعب الكرة بهذا الحذاء القديم الممزق. موهبة ماني صاحب 27 عاما قادته فيما بعد إلى ميدز الفرنسي وسارلزبورغ النمساوي وساوثهامبتون الإنجليزي ثم إلى ليفربول. لكن اللاعب المسلم الذي ينحدر من أسرة محافظة لم ينسى قريته، فأنشأ فيها مدرسة وأكاديمية كروية لمساعدة الأطفال وتجنيبهم المعاناة التي مر فيها. الفرنسي فرانك ريبيري أحد أفضل اللاعبين في تاريخ الساحرة المستديرة، وكان قريبا من الفوز بالكرة الذهبية عام 2013 بعد فوزه بالثلاثية مع فريقه السابق بايرن ميونخ الدوري والكأس المحليا ودوري الأبطال. ريبيري القادم من مجتمع فقير شمال فرنسا تعرض عند عامه الثاني لحادث سير مميت ترك غرزا في وجهه ورقبته، لكنه رفض بعد ذلك إجراء عملية تجميلية لها بقوله هذه الغرز باتت جزءا مني. عمل ريبيري وهو في عمر 36 في البناء لمساعدة والده، وهذه المهنة الخطيرة لم تمنعه من التألق في عالم كرة القدم، وانتقل بين عدة فرق في أوروبا وصعد إلى سلم المجد الكروي مع الباير قبل أن ينتقل منذ بدايته هذا الموسم إلى فيورنتينا ويقدم مستويات لافتة. التشيلي أليكسيس سانشيز نجم برشلونة وأرسنال ومانشستر يونايتد السابق وإنتر ميلان الحالي، قدم من قرية فقيرة وكان يعمل في المناجم ويغسل السيارات لمساعدة والده، ولم يكن يملك حذاء أو ملابس ليلعب كرة القدم في الشارع حتى تصدق عليه أحدهم ومنحه حذاء وملابس. ولكن اللاعب الذي كان يتقاضى مع المان يونايتد 588 ألف يورو أسبوعيا دشن جمعية خيرية باسمه في قريته وأنشأ ملعبي كرة قدم فيها، لأنه لم يحظى بفرصة اللعب على أرضية ملعب عندما كان صغيرا. حاليا يريد سانشيز أن يساعد على منح فرصة أخرى للشباب الذين يكبرون في بيئة يسيطر عليها الفقر والمخدرات، ويعتقد أن كرة القدم إحدى أهم الوسائل لإخراج الشباب من هذه المجتمعات. السويدي زلاتان إبراهيموفيتش أكثر اللاعبين غرورا وإثارة للجدل في تاريخ كرة القدم، ويبدو أن هذا الغرور راجع لنشأته في بيئة فقيرة جدا ببلدة في السويد. الهداف المشاكس وصاحب الموهبة الكبيرة عاش طفولة قاسية جعلته سارقا ماهرا، تعلم كسر الأقفال وسرقة الدراجات الهوائية. هذه المعاناة قدمت لعالم الساحرة المستديرة لاعبا اجتاح فرق أوروبا الكبيرة
مثل ميلان وإنتر ميلان وباريس سان جيرمان وبرشلونة ومانشستر يونايتد، قبل أن ينتقل إلى لوس أنجلوس غالاكسي في الدوري الأمريكي. أنشأ ملعب كرة قدم في مدينته وأطلق عليه اسمه. الأرجنتيني أنخيل دي ماريا نشأ في قرية فقيرة بالأرجنتين، وكان والداه يعملان في جمع الفحم، وهو عمل شاق وخطير. وعندما بلغ العاشرة عمل وشقيقته مع والدهما في المهنة نفسها. كان دي ماريا يتشارك الغرفة مع أخته في منزل قابل للانهيار، وبقي والده يعمل في الفحم 16 عاما، إلى أن وقع أنخيل أول عقد له مع بينفيكا البرتغالي عام 2007-2008، ومن بعدها انتقل إلى ريال مدريد ثم إلى مانشستر يونايتد، قبل أن ينضم إلى باريس سان جيرمان ويواصل التألق في صفوفه. هذه مجموعة صغيرة من مئات اللاعبين الذين استطاعوا بالموهبة والحظ والمثابرة أن يرفضوا غبار الفقر والمعاناة عنهم، ويصلوا إلى قمة الشهرة والثراء والمتعة بفضل كرة من الجلد المدور ومستطيل أخضر. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.